بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في الوصفات اللي رانا نديرهم رمضان ان شاء الله. اليوم وصفة رمضانية بامتياز اللي هي خبز التملباي. ما تنساوش اللي معنا جدد في القناة ما تنساوناش بابوني فضلا ليس امرا. اول حاجة نبداوها في خبز التلباي، لازم نوجدوا الشربات تاعنا باش تبرد. بالنسبة للشربات عندي كاس تاع السكر، زوج كيسان تاع الماء. ندير في الكاسرونه ديالي كاس تاع السكر زوج تاع الماء، نخليهم يغليو. بعد ما يغليو لي غير نشوف يبدا يغلي، نحسب 10 دقائق نطفيه. اللي تحب ذوق الليمون دير شويه ليمون، اللي ما تحبش تقدر دير لافاني، ولا تقدري تستغناي على لافاني وعلى الليمون تخليها طبيعيه شاربات عادي. هنا نخلط مليح باش يذوب لي السكر، ماشي كي يبدا يغلي يقعد لي السكر متحجر لتحت. نديرها فوق النار ولازم تبرد باش كي نخرج الخبز التلباي ديالي كي نشربها هي تكون سخونه والشربه تاعي تكون بارده، ماشي كلش بارد ماشي كلش سخون، لاخاطش حتى هذوك الكيسان تاعنا اللي نطيبوا فيهم يتكسروا. ودوكا نروحو مقادير تاع خبز التلباي ولا خبز تونس، كل واحد واش يقول لها. عندي 4 حبات بيض نجبدهم من قبل، عندي كاس غير ربع تاع السكر لخاطرش نديرو الشربات هي حلوه نقصوا شويه سكر، اللي تحب زيت تنقص. عندي كاس تاع الزيت، كاس تاع لا شابلور حمصتها مليح ورحيتها، وكاس تاع الكاوكاو حمصته مليح تاني ورحيته كيما تشوفوا، زوج مغارف كبار تاع الفارينه، وعندي وحده خميره تاع الحلويات. عندي عطر اللوز، اللي ما عندوش يقدر يستغنى عليه ويدير شويه زيت تاع القرص، واللي ما عندهاش زيت تاع القرص تقدر تاني تستغنى عليه. هنا درت رشه الملح ومغرفه صغيره تاع لافاني، وراني غير بديت الخدمه ديالي شاحت الكوشه. هنا ندير كاس غير ربع تاع السكر ونبدا نخلط. وشنو هنا نخلط غير قسم ما يذوب لي السكر مع البيض غير بالعقل. بالنسبه هاد الخبز التلباي ولا خبز تونس كل واحد واش يقول لها، النساء اللي يحبوها كمشروع في رمضان هذه تجيك قيس 12، وهذه الوصفه بهذه المقادير تجيك 12 نباطه تاع البيض اللي نديرهم تاع الطمينه. هنا بديت نضيف في الزيت، ضفته كامل على ضربه ونخلط، قلت لكم غير شويه، ما هنا ما نكثرولهاش تخلط بالبزاف باش تجينا مليحه وما تحبطناش في الكوشه. قلنا الناس اللي يحبوا المشاريع تجينا 12 نباطه، وتسقام لك تحبي تبيعيها 6000 ولا 5500 على حسب المنطقه اللي تسكني فيها، وتكون مشروع مربح يحبوها بزاف في رمضان. هنا ندير لاغوم تاع اللوز. هنا كي درت الكاوكاو باش درت لاغوم تاع اللوز. هنا بالنسبه لاغوم تقدري تستغناي عليها، ولا حبيتي ديري قشور تاع الليمون الا عندك، ولا ما عندكش بين زوج تقدري ديري غير الكاوكاو. هنا نخلط كلش مليح، نخلط قسم ما يدخل لي الكاوكاو. بيان سور دوك نزيد الخبز اليابس ديالي اللي قلت لكم حمصته ابتي فو ومسكرفشتو في السكرفاج رقيق باش ما تجينيش الخبزه خشينه. شوفوا هنا سكرفشتو في سكرفاج رقيق، وزوج معالق كبار تاع الفرينه ووحده خميره تاع الحلويات. انا هنا حنديرهم في ليمول تاع 26، جاني هنا 13 نمول بصح باش تجيك بومبي في الليمول تاع الطمينه اللي تحب المشروع ديري 12 نمول. 12 نمول ديري حوالي زوج ما تعمري من الخليط زوج ملاعق ونصف. الا كثرتي يتفيض لك من هذاك الطاس وتجيك ما تجيش شابه، مي لازم ديروها سوا باش تجينا منتفخه. هنا قلت لكم راني نخلط برك ندخل برك في هذيك الفرينه والخبز قيس ما يدخل برك. انا جبت هاد ليمون دوك نبدا نعمر فيهم. قلنا ندير زوج مغارف ونص، هنا انا درت فيهم زوج مغارف، على ديك جاتني 13 نطاس. مينتيا لا نويتي للمشروع قلنا زوج مغارف ونص، ما تزيديش فوقها باش ما طفيتش. شوفوا هنا كيفاش راني معمره الليمون هكا بصح، ولا غير تنتفخ تجي كبيره وبومبي، على ديك قلت لكم ما نكثروش. عمرهم كامل ندخلهم ديريكت للكوشه اللي تكون سخونه، ماشي سخونه بالبزاف، تكون في درجه متوسطه.
هنا بعد ما طابوا لي شوفوا حمرتهم تحميره. هنا على ذيك قلت لكم زيدوا شويه اللي تحبها تجي شويه عاليه، خليهم يريحوا غير 2 دقائق باش تشربوهم. هنا تاني كي نكونوا نشربوا فيهم ندير حوالي 3 مغارف تاع الشربات. هنا درت 2 عليهم كاع زوج ومن بعد زدت لهم كاع مغرفه، جات تشربها سوا ما تزيدي لها ما تكتري لها باش ما تجيش حلوه بزاف تقطع وتحرقنا وما تجيناش صامطه الا نقصنا لها بزاف الشربات. 3 مغارف تاع الشربات تجي سوا وشبحيها وزينيها باش يكون عندك في الدار. انا درت لها شويه فو بيستاش شويه نواه كوكو حب الملوك هدايا نتيا وتزينيها كيما تحبي. برا الا حبيتي تبيعها زينيها لهم مليح يحبوا كثرتها الشكل تاعها كيكون شباب من برا. ان شاء الله الوصفه تكون عجبتكم النهار اليوم، شاركوها مع احبابكم والعائلات تاعكم. استناونا في وصفات الجايه ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.